انا خدمت هاد 3 ديال الاعمدة، ودابا غادي ندير 3 ديال السلاسل. تابعوا مزيان. غادي نجي هنا لهاد القنيت فين درت غرز حشو، وغادي نجي للقنت وهذا، وغادي ندير عمود. ودابا غادي تبان لينا نصف ديال الكوزه ديالنا، هي هادي، ها هي كتبان لكم. وغادي نرتفع ب 4 ديال السلاسل، 3، 4، ارتفعنا ب4. وغادي نجي هنا وغادي ندير 3 ديال الأعمدة. سلسلة ثانية، ثالثة والرابعة. وغادي نجي هنا وغادي ندير غرز حشو كما كنت كنخدم من قبل. كنتمنى الشرح يكون واضح. غادي ندير ثاني 4 ديال السلاسل، وغادي نجي هنا وغادي ندير 3 ديال الأعمدة في هذا الفراغ هذا. حنا كنكبروا دابا، كنكبروا. وغادي ندير سلسلة، وغادي نجي ندير هنا عمودين، سلسلة. هنا ما كتبدلش الخدمة، غادي نكمل ونرجع هنا للزواقة، وغادي نرجع معاكم. انا رجعت معاكم، تابعوا مزيان. انا ما كنصورش معاكم لانه عادي كيما خدمنا هنا كنخدمو هنايا، كيبقى التغيير غير هنا في الزواقه. ملي كنبغيو نفتحوا الزواقه كنزيدو هاد 3 الاعمدة، دائما كنقصوا من هنا وكنزيدو، وملي كنبغيو نسدو كنوليو نزيدو الاعمدة هنا وكنقصوا من هنا من الداخل. انتبهوا مزيان. دابا انا درت 3 ديال الاعمدة هنايا، دائما كيكونوا من وراها 3 الاعمدة الاولين. غادي ندير 4 ديال السلاسل، 1 2 3 4، وغادي نجي هنا وغادي ندير 5 ديال غرز حشو. الأولى، الثانية. حنا ملي كنوصلو هنا ل5 ديال غرز حشو، هنا كيعطينا النصف ديال الزواقه ديالنا. من ورا هاد ملي كنكملو هاد 5 ديال غرز حشو، من وراهم كنبداو نسدو نجمعو الزواقه 4، وكنجي هنا لهادوك 4 ديال السلاسل اللي درت الاولين. علاش زدت سلسلة؟ غير باش نخدم فيهم هنا 3 ديال اعمدة. عرفتوني علاش زدت؟ دابا كنطلع غير ب3، هنا طلعت ب4 باش نلقى الفراغ كبير ندير فيها 3 ديال الاعمدة. وغادي نتابعوا مزيان. انا ملي كنوصل للنصف دابا غنبدا نفتح في الكوزه ديال هنا، هاد الكوزه هادي غندير بحالها. دابا غادي ندير 5 ديال السلاسل، تابعوا مزيان، 1 2 3 4 5، وغادي نقلب العمل. وغادي نجي هنا، غادي نجي هنا لاننا غنسد الزواقه. غادي نجي هنا الوسط في الداخل ديالها وغادي نخدم 3 ديال الاعمدة، العمود الاول، الثاني، الثالث. وغادي نرتفع ب4 ديال السلاسل. وغادي نجي هنا غنخلي هاد الغرزة الأولى وغادي نمشي للغرزة الثانية وغادي ندير غرزة حشو. هاد الثانية غادي ندير هنا غير 3 لحقاش كنسد، وغادي نرتفع ب4 ديال السلاسل. انتبهوا مزيان. وغادي نجي هنا لداخل هنا في هذا الفراغ وغادي ندير 3 ديال الأعمدة. ها هي شفتوها بدات كتجمع، بدينا كنسدو فيها. غادي ندير سلسلة، غادي هاد الفراغ هذا هاد 3 ديال الأعمدة غادي نفوتهم، ما غاديش نخدم فيهم، وغادي نجي هنا لهاد الفراغ وغادي ندير عمودين، حيت دابا كنسد عمودين سلسلة حتى الاخر. انا غادي نكمل ونرجع ونتلاقى معكم. انا وصلت هنايا درت عمودين سلسلة، وغادي نجي هنا الوسط هنا هاد المربع هذا غادي نفوتو وغادي نخدم هنا، غادي ندير 3 ديال الأعمدة لان دابا كنسد كما قلت لكم من قبل، ملي كنبغيو نسدو كنوليو نخدمو أعمدة داخل الزواقه. وغادي ندير 4 ديال السلاسل وغادي نجي هنا وغادي ندير عمود. ها هو 4 ديال السلاسل، وغادي نسد وغادي ندير هنا تاني لداخل، غنمشي لهاد الفراغ لداخل وغادي ندير فيه 3 ديال الأعمدة. وغادي ندير 4 ديال السلاسل. انتبهوا مزيان، 1 2 3 4. وغادي نجي هنا غادي نحسب 1 2 3، في هذيك 5 ديال السلاسل غادي نحسب 3 وغادي ندير غرزة حشو. باش انا دابا درت نصف الزواقه ديال فتحتها، غادي ندير غرزة حشو سلسلة وغادي نقلب وغادي نخدم غرزة حشو الأولى وغرزة حشو الثانية، وغادي نرتفع ب4 ديال السلاسل. وغادي نجي هنا لهاد الفراغ هذا وغادي ندير 3 ديال الأعمدة. سلسلة، غادي نمشي للفراغ الآخر وغادي ندير 3 ديال الأعمدة. أنا هنا سديت الزواقة ديالي وفتحت الأخرى، أنا غنوريكم هذه تسدات وهذه تفتحات. ها هي. كنتمنى الشرح يكون واضح. ودابا غادي نحبس معكم هنايا، هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها كيفاش جات. الا ما عرفتوش غادي نترجعوا لهنا، ترجعوا للوراء وغادي نشوفوا كيفاش فتحت الزواقه ديال الجنب ديال النصف اللي فيها النصف على اليمين والنصف على اليسار. رجعوا الفيديو وبداو من الاول وعاودوا تبعوا معايا. وإلا عجبكم الفيديو ديالي بارطاجيوه مع الاهل والاحباب والاصدقاء، واللي ما مشاركش في القناة يشارك ويدير تفعيل الجرس ويدير abonner باش يوصلوا كل جديد. وكنشكر جميع المتتبعين ديالي بما فيهم القدام والجداد داخل الوطن وخارج الوطن، وكنقول لكم شكرا بزاف على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى التعاليق، وإلى فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم.